السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. عليكم متابعينا، حياكم الله، اهلا وسهلا بكم بقناة اخوكم حسين حسن عبد علي شديح البيضاني من محافظة واسط. يا اهلا وسهلا بكم، حياكم الله، شرفتونا. طبعا احنا صارلنا فوق ال10 ايام ما ناشرين، وهاي ذيك الحلقة ما نشرت، صار له تقريبا 11 يوم او 12 يوم، فانتم تطلبوني بحلقتين، ان شاء الله اليوم انزلهن قناتي. اليوم عندنا شعر جديد عن الاخ الما عنده غيرة على اخوه، خليكم معانا وسمعوا هذا. يقول: اخوي لما يجيني بضيج لا مرة ولا اريده، لو خلوا ملك هارون كله بحكمه وبإيده. اخوي لما يجيني بضيج لا مرة ولا اريده، لو خلوا ملك هارون كله بحكمه وبإيده. لازم ما نرد وياه لحكايتنا الجديدة، وما مر بيه ولا ريده، ما خشور مريته، مر بيه ولا ريده، ما خشور مريته. تحياتنا لكم متابعينا الأعزاز، ألفين هلا بيكم. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى تخلي لايك بالقناة والاشتراك ليصلكم كل ما هو جديد إن شاء الله، والسلام عليكم.